هسه راح تتصور. خور عبد الله عراقي من منشئه، ولحد هاي اللحظة السيادة عراقية، لحد هذا اليوم السيادة عراقية على خور عبد الله، والبايلت اللي يدخل الباخرة للعراق يصعد بايلت عراقي ويرفع العلم العراقي. الكويت بعد الغزو الصدامي أخذت قرار جائر اللي هو 833 في 1993. هذا القرار اللي أخذته الكويت لأول مرة بتاريخ حياته مجلس الأمن يرسم به حدود، لأن مو اختصاص مجلس الأمن ترسيم حدود. ولذلك الكويت طبعا الأعضاء اللجان ورئيس اللجنة انسحبوا آنذاك، يقولون هذا جائر بحق العراق. بعدين التقسيم في البحار ياخذون باعمق نقطه يسموه خط التالوك. هم ما اخذوا باعمق نقطه، اخذوا بالتقسيم الصفري، يعني قاسوا المسافه ايش من اليابسه اليابسه وقسموها على اثنين. فالقناه صارت كلها وين؟ بجانب الكويتي. 22 ميل بالجانب الكويتي. لكن قرار مجلس الامن ايش قد جائر، لكن انطى حق للعراق الملاحه المطلقه. ما من حق الكويت تعترض عليه ان يمر ويطلع بهاي القناه وان كانت في القسم الكويتي. اللي صار شنو؟ الكويت من صدر هذا القرار ورسموا ما جرأت ان تطبقه ولا جرأت ان توصل المقصر في زمن صدام من 93 الى 2003 10 سنوات. ليش الكويت ما اخذت حقوقها المكتسبه بالقرار 833؟ انتظروا يجي نظام جديد ضعيف كما اجى النظام ب 63 بعد سقوط عبد الكريم قاسم، اخذوا فد منفعه في ظل وضع سياسي ركيك وجديد، نظام جديد وبيه مشاكل. اجت الكويت بعد 2003 رادت تسوي فد مخطط حتى تطبق هذا القرار وتاخذ هاي المغانم اللي حصلت عليها. في 2007 الكويت ارسلت الامريكان الى العراق بمشروع ان احنا مستعدين ان نعمر ميناء مقصر على حسابنا، بس العراق يكتب تعهد ياجل تنفيذ ميناء الفاو لمده 15 سنه. وعرض علي هذا المشروع، انا انذاك كنت مدير عام في وزاره النفط، وكنت مفرغ للعمل يوم واحد في الاسبوع في مكتب رئيس الوزراء للاستشارات الموانئ والمطارات مع المشرف العام. اطلعت على هذا المشروع وقلت هذا ما يخدم العراق. بعدين 2008 استلمت صرت الوزير نقل، عرفت ان الكويت عندها هيك مخطط، رحت الى اجتماع وزراء النقل العرب بالقاهره، اني تحفظت عن ربط السكك مع الكويت. شوف اجراء اقتصادي هادئ ما يحتاج لنا جعجعه. كتبت التحفظ، احتجوا الكويت احنا اشقاء وتكامل وربط بيننا وبينكم، قلت يابا هذا يضررني اقتصاديا، اذا انطيتك ربط موانئي تتضرر، فاني ما اوافق على هذا. 2009 مددت التحفظ، ايضا احتجوا. 2010 مددت التحفظ، ما احتجوا بوقتها الكويتيين. قالوا انت باقي لك شهرين 3 راح تغادر الحكومه وراح تيجي حكومه بعدكم ترفع هذا التحفظ. انا غادرت 26/12 شهر الواحد بدايته رفع التحفظ، شهر الواحد 2011. يوم 2/4/2011 باشروا ببناء ميناء مبارك. ميناء مبارك صحيح بالجانب الكويتي ولكن يخالف قانون البحار. المادة 70 الفقرة ثانيا تقول في البحار المغلقة أو الشبه مغلقة لا يحق لأي طرف من الأطراف أن يغير في جغرافية الموقع دون موافقة الطرف الآخر أو يضرر الطرف الآخر جغرافيا. فإحنا موقع، إحنا ما محتاجين على الكويت تبني ميناء في بوبيان، لكن محتاجين على الموقع لأن اختير في أضيق منطقة موجودة، وهذه المنطقة احنا احتاجين عليها. وهذا أول خرق الحكومة الحالية، يعني النظام السابق تنازل عن مزارع صفان وقرار 833 يتحمل النظام السابق قرار 833. النظام السابق يتحمل موضوع شط العرب النص الإيران، النظام السابق يتحمل منطقة الحياد، لكن هذا النظام يتحمل تنازلات جديدة بعد 2003 اللي هي موقع ميناء مبارك وهي اتفاقية خور عبد الله المذلة.
ليش نقول عليها مذلة؟ لأن البرلمان صوت على أنها مذلة في مجلس النواب السابق. النائب جواد البدروني قال هاي اتفاقية مذلة، اعترض نائب قال هاي لازم ينشطوا بكلمة مذلة اللي راح تنزل بالمحضر. صوتوا ترفع مذلة لو تبقى؟ صوتوا نعم تبقى. تقبلون بهاي الاتفاقية؟ نعم نقبل. شوف المستوى، هاي الاتفاقية الجديدة هو تنازل جديد لا علاقة له بالقرار 833. ليش؟ لأن قرار مجلس الأمن قسم ما قسم كل شو اسمه خور عبد الله، جزء من خور عبد الله قسمه بين العراق والكويت، والجزء الثاني تركه للعراق. فاحنا من اجينا اتفاقية خور عبد الله قسمت ما بعد الدعامة 162 إلى البوية رقم 1. هاي المنطقة كانت حتى مجلس الأمن ما قسمها، يعني واخذ منها النصف للعراق. الآن هاي المنطقة صارت مناصفة بين العراق والكويت، راح كل باخرة تجي يصعد عليها بايلة عراق وبايلة كويتي. علم عراقي بعد ما ينزل ما يصعد على الباخرة، يدفع أجور العراق على كل باخرة تدخل تاخذ من عنده نسبة الكويت. وصارت القناة مشتركة وهي كانت قناة عراقية، حتى مجلس الأمن أبو 833 ما قسمها. اللي ما قسمها مجلس الأمن الحكومة، البرلمان اللي بعد 2003 البرلمان بالدورة السابقة صادق على هذه الاتفاقية. الآن مجلس الوزراء صوت على تخصيص مبلغ لإعداد لتأسيس القناة ولترسيمها. زين، احنا مو رسموا ب 93، هذا يدلل ان هذا ترسيم جديد على شيء جديد. يعني انت لا تفترق عندك خور عبد الله، اكو خور عبد الله اثنين، خور عبد الله ابو 833 لغايه الدعامه 162. خور عبد الله ما بعد 2013 من 62 الى عمق البحر الى البويه رقم 1، هذا خرق جديد العراق تنازل به على الكويت. فالآن بدل من ما تصير مشاكل، احنا عندنا إجراءات قانونية واقتصادية وقدمناها سابقا ما حد أخذها من عندنا. أنا أدعو خلي يرسلون علي، أضع لهم خارطة الطريق اللي احنا نقدر نسترد بها حقوقنا بشكل شلون نقول البيت القانوني، بشكل العمل الرضائي، يعني الحكم الرضائي. إذا اتفق الطرفين على شيء بالتفاوض، احنا نقعد نتفاوض مع الجانب الكويتي، عندنا ملفات على الجانب الكويتي والجانب الكويتي عنده ملفات علينا، ويصير ملف تسقيط ملف وبشكل ودي وبدون مشاكل وبدون جعجعة إعلامية نقدر نحل هاي المشكلة بشكل سلمي وودي. والسلام. أحسنت.